السلام عليكم خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا bien. Bon، هذه اول فيديو في هذه la chaîne تاع اليوتيوب. Bon خوتي، اذا شفتوني ما نعرفش نهضر ولا هكا سامحوني، خاطر مستريسي. هذه اول مرة نهضر مع الكاميرا، ماشي اول مرة بصح شغل راني حاس بضغط كبير. Bon خوتي، في هذا الفيديو حنجاوب على اربع اسئله: شكون انا، وشنو هو الهدف تاعي في اليوتيوب، قصتي مع اليوتيوب، وشنو هو نوع المحتوى اللي حنديرو في هذه القناه. اول حاجه، شكون انا؟ انا هو انا والله. Bon خوتي، انا ناروكس ولا اسمي هشام، 17 سنه، عندي سنة الباك and هذا مكان. الهدف تاعي في اليوتيوب، صراحة الهدف بزاف simple، يعني نحب ندير اليوتيوب، هذا مكان. حبيت نجيب دير يوتيوب نعلقوا عليك، هذا مكان قدام les comptes تاعي. هذا means are simple. قصتي مع اليوتيوب بديت قبل 6 سنين، كنت صغير، كنت نحب اليوتيوب وليت كنت نشوف، كنت صغير كنت نشوف les podcasts تاع الجزائريين كيما يوسف زروطة، مرضية، كانوا يعجبوني. كنت نحب بزاف ال gaming، بديت شحال من قناة، يعني عندي قناة تاع gaming نخليها لكم في الوصف، اسمها ناروكس، يعني عندي 1000 مشترك، محتوى gaming بصفة عامة، بلود سترايك وبراول ستار بصفة خاصة. ما عليناش، اسمها كنت عندي قريب 6 سنين وانا في اليوتيوب. صح jamais شغل درتها حاجة sérieux، شغل ما كنتش من نعجز نمونطي، يعني نعرفش نخدم صور مصغرة، and كنت شحال من مرة نصيب السبة انه ما عنديش matériel. وصراحة اي كاينة منها، يعني دوك راني نصور كل في فيديو وحندير مونتاج في فيديو، يعني الاضاءة راني داير لومبا سارقة من عند الجيران. دوكا نجوزو لاخر سؤال اللي هو نوع المحتوى اللي حيكون في هذه القناة. صراحةً خممت نديرها محتوى متنوع، كيف متنوع؟ I don't know، قصص، فلوجات، reaction، ضحك، memes، I don't know. أهم حاجة خوتي في هذه la chaîne ماشي حيكون كاين غناء. في الأخير هما يعني هذو les vidéos ولا نسيو كيف نخليهم صدقة جارية، يسمى إذا قدرت ندير في كل فيديو حديث ولا كاش حاجة وما نسي كيف نيفيتي غنا والذنوب الجارية. نوع المحتوى حبيت نسرد قصص، I don't know، تاعكم نتوما تبعثوهم لي، ولا نديرو reaction حاجة تاع ضحك، memes، ولا and فلوجات، I don't know. اعطوني نتوما فكرة شابة وقولنا واش تحبوا في الفيديو الجاي. خاوتي، قبل ما نختم الفيديو هذه، حليت انستا وتيك توك جدد، حنخلي لكم ال link تاعهم في ال description ونخلي لكم التصويره تاعهم هنايا، روحوا ديروا لي follow and هذا ما كان. ما تنسوش like and subscribe، خلينا نلحقوا 100 مشترك في اقرب وقت. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. Peace.